الرفيق اللي معك في العدود وفي الجدود، ما معك منه مصده ولا منه غناه، اذخرانه مثل ذخر المصارف للنقود، وتركانه مثل ترك المصلي للصلاة. لا تصدق في عادل ولا الطاوع حسود، ابن عمك محزمك جعل من ذمه هداه، وجعل ربي يقسمه قاسمة عاد وثمود، من يحاول يزرع البغض من بين اقرباه. القرابة دم والدم لصابه جمود، اتصل حبل الفنا وانقطع حبل الحياة، المواصل بينكم لا يجي حالة ركود، لا تضريه ببطاك ويضريك ببطاه، لا خذيت انحر محله يجود ما يجود، المواصل يجبر الخاطر ويكسر جفاه، واللفا متخير فيك عن كل الوجود، وسع المدخال له وكرمه واذبح غداه، وانعزمك اقلط ورحب وسهل بالوفود، ضيفكم واحد ولو ما خشرتوا في قراه، وانزهم كل حاجته فسر والعالم رقود، كيف ترقد عين والثانية فيها قذاه، وان بداله لازم نصوب بد من البدود، سد جنبه لين يارد ويقضي ما بغاه، وان تحمل حمل ما للحمول للعضود، شل من حمله وعينه على ما الله بلاه، واصبر العوجة رفيقك ترى الصبر محمود، والعرب ما هم بيخلون من بعض العياه، كان هخطأ لا تجيبه على روس الشهود، امهله لين التلاقون واشرح لها خطاه، ما يشق الصف يا كود بيا حسدود، ما تزين وكل واحد يجيب اللي وراه، وانت ما داف الخطا لين عداها الحدود، بركه للحق ما للمريض الا دواه، وان خذيت الوافيه لا تزود ولا تعود، ما يجي من عقبها جعل عينك ما تراه، وان حصل منك الخطا لا يجي في النفس زود، انصلخ من حظوه النفس وابرك في رضاه، وان وصل لك منه علم على لسان معقود لا تعجل، يمكن النافة العلم الرواه، لا يجيف الخاطر ولا توريه الصدود، وخذ منه الظاهر ولا تبحث في خفاه، وش يفيدك لا لقيت النوايا السود، سود الله المعطي وكل على ما الله عطاه، وان حصل له طاري لا تقول ما منه فود، عقب سلاح اللي ثور يثور في خباه، ورفيقك لين تطول في سود الحود، ورث تنقل